Bonjour خياتي وخاوتي، ما تقولوش نسيتكم. Bon، راني نقرا les commentaires وصبت بزاف ناس حابين يقراو قصص وقالوا لي قولي لنا زعما هكذا وين نصيبوا القصص هكا شبان كيما انت اللي تحكيهم نتيا. Bon، حبيت برك نقول لكم عندي deux pages pour l'instant. كاين بزاف les pages، بصح pour l'instant عندي deux pages راني نضل فيهم باش ما نكتبش على خياتي وخاوتي، باش ما نديش مغيضة الحال. كاين la page الاولى، هذه هي قصتي، la page واسمها هذه هي قصتي. كاين une page وكاين groupe. هذه هي الاولى، كاع القصة مالك صبتها فيها، قصة ايناس صبتها فيها، قصة نور صبتها فيها. La page deuxième هي هاد l'histoire تاليه تاع اسمي شمس، صبتها في la page تاع الكاتبة لايانا، هكذا واسمها، صفحة الكاتبة لايانا في الفيسبوك. اني حاطه normalement كل قصة نحكيها نحط القصة ولا نحط الصفحة اللي صبتها فيها في صندوق الوصف، تكليكي وتديكم قباله الفيسبوك تاعهم. Sinon اذا ما قدرتوش نقول لكم واش ديروا: ادخلوا للفيسبوك، اكتبوا هذه هي قصتي، normalement تخرج لكم هي الاولى، ال page الاولى وال groupe، ولا اكتبوا صفحة الكاتبة لايانا فاني تخرج لكم هي الاولى. هادو هما les deux pages pour l'instant اللي راني vraiment نقرا فيهم القصص. واني نقول لكم، يعني راكم تسقسيو على الراي تاعي وين راني نجي في القصص، انا راني نقول لكم هادو القصص راني نلقاهم في لقيتهم في هادو les deux pages. وكاين بزاف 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 قصص واحد اخرين شبان، هادو les pages راني نضل فيهم على كل حال، وراني عارفه تدخلوا عندهم تلقاو قصص vrai يعجبوكم. وكاين قصة جديدة في صفحة هذه هي قصتي، ما نقدرش نقول العنوان تاعها انا في اليوتيوب parce que راكم عارفين ينحيوا لي القناة تاعي. بصح كاين واحد القصة راهم يكتبوا فيها جديده، اني نقول لكم تعجبكم، اني عارفه. شوفوا ال style تاعكم لكم تسمعوني، نعرف بلي هذه القصة تعجبكم بزاف. ما روحوا عندهم، كاين صفحة هذه هي قصتي وكاين صفحة الكاتبة لايانا، عندهم بزاف des histoires شبان. صبروا اصبروا اصبروا. سلام، بسلامه خالتي وخياتي.